بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمد شاهين التاعب من قناة الدعوة الإسلامية على اليوتيوب، وما زلنا بنتكلم في البحث بتاع الأخ أبو عمار الأثري بعنوان البروتستانت تحرف الكتاب المقدس، وهنتكلم عن نص ثاني البروتستانت حرفوه حسب ادعاء الكاثوليك علشان يبطلوا عقيدة من عقائد الكاثوليك. في البداية، لو انت مهتم بالحوار الإسلامي المسيحي ومقارنة الأديان والنقد الكتابي، أو لو انت مهتم بالقضايا الفكرية المعاصرة ومواضيع الإيمان والإلحاد، أو لو انت مهتم بالإسلام بشكل عام، يبقى انت لازم تشترك في هذه القناة. اضغط على زر الاشتراك الأحمر واضغط على علامة الجرس علشان تجيلك كل الإشعارات بكل حلقاتنا الجديدة. والنص اللي هنتكلم عنه النهاردة هو اللي موجود في إنجيل لوقا الإصحاح 22 31 و32، وهو هنا كاتب هامش جنب النص. تعالوا نشوف الهامش اللي هو كاتبه ده ايه. كاتب: انظر تعليق بولس الفغالي حول النص فهو في غاية الأهمية. ما دام هو في غاية الأهمية انت ما حطيتوش ليه؟ يمكن هو حطه بعد شوية يعني. سواء بيقول لك يبقى انظر على تعليق بولس الفغالي وهو في غاية الأهمية، لو كان في غاية الأهمية كنت حطيته في البحث. جاء في إنجيل لوقا 22 31 32: وقال الرب: سمعان سمعان، هو ذا الشيطان طلبكم لكي يغربلكم كالحنطة، ولكني طلبت من أجلك لكي لا يفنى إيمانك، وأنت متى رجعت ثبت إخوتك. هنا هو حاطط خط وملون بالأحمر كلمة لا يفنى إيمانك، فواضح إن العبارة دي اللي عن سمعان بطرس هي عبارة مهمة، وفي ادعاء إن البروتستانت حرفوا حاجة معينة علشان يغيروا شيء ممكن الكاثوليك يستشهدوا بيه على عقيدة معينة. ترجمة الفان دايك بتقول: ولكني طلبت من أجلك لكي لا يفنى إيمانك، وأنت متى رجعت ثبت إخوتك. النص حسب الترجمات العربية: الفان دايك ترجمة حبيب جرجس عربي قبطي، ده مفروض أرثوذكسية. ترجمة البابا كيرلس أرثوذكسية. ترجمة ابن العسال مفروض أرثوذكسية. جميع الترجمات البروتستانتية بعد ترجمة الفان دايك، وكذلك الترجمات الأرثوذكسية. ولكني طلبت من أجلك لكي لا يفنى إيمانك، وأنت متى رجعت ثبت إخوتك. فهنا هو كأنه بيقول إن الأرثوذكس مع البروتستانت بترجمات كثيرة جدا جدا مختلفة، كلهم اتفقوا مع بعض على ترجمة النص بطريقة لا يفنى إيمانك، لا يفنى. طيب هنا بقى بيقول ايه؟ ان الترجمة البوليسية اللي هي ترجمة كاثوليكية بتقول: ولكني صليت لكي لا يزول إيمانك. الكاثوليكية القديمة مع ترجمة الآباء الدومينيكان بتقول: وأنا طلبت من أجلك لئلا ينقص إيمانك. ففي عندك لكي لا يفنى ولكي لا يزول ولئلا ينقص. وبعدين الترجمة اليسوعية والترجمة العربية المشتركة، اليسوعية كاثوليك، العربية المشتركة مشتركة ما بين الأرثوذكس والكاثوليك والبروتستانت. الترجمة العربية المبسطة بروتستانتية، ترجمة بين السطور المفروض كاثوليك. لكني طلبت لك أن لا تفقد إيمانك. اليسوعية ألا تفقد إيمانك. فهنا لا يفنى، لا يزول، لا ينقص، لا تفقد، لا تخسر. تفقد وتخسر زي بعض. وانا شايف برضو ان لا يفنى ولا يزول ولا تفقد ولا تخسر قريبين من بعض. لئلا ينقص مختلفة شوية. الانجيل الشريف ترجمة بروتستانتية: لكني دعوت الله من اجلك يا سمعان لكي لا يفشل ايمانك، وانا شايف ان ده برضو مختلف. ترجمة الحياة بروتستانتية: ولكني تضرعت لاجلك لكي لا يخيب ايمانك، برضو مختلف. ترجمة الكاثوليك: ولكني سألت ألا ينهار إيمانك. أظن ترجمة الكاثوليك دي ترجمة أرثوذكسية بحسب ما أنا متذكر يعني. واضح إن في تشكيلة كبيرة جدا من المعاني كلها متعلقة بإيمان بطرس: لا يفنى، لا يزول، لا ينقص، لا تفقد، لا تخسر، لا يفشل، لا يخيب، ألا ينهار. هنا هو كاتب توضيح المشكلة. الكلمة المختلف عليها هي قوله لا يفنى، والسبب هو التقليل من إيمان بطرس وعدم ثبوته واستمراره. يقول الكاثوليك أن مترجم الفان دايك تعمدوا تحريف كلمة لئلا ينقص إيمانك التي قالها يسوع في شأن بطرس. هنا بحسب التعليق ده أنا فهمت حاجة، إن في بعض الكلمات معناها إن إيمان بطرس كان ممكن يزول بالكامل،
يزول بالكامل، وفي ترجمات بتقول انه كان ممكن ينقص. واكيد زوال الايمان ابشع بكثير جدا من نقصان الايمان، ده طبعا بحسب اعتقاد اهل السنة والجماعة ان الايمان يزيد وينقص. فهنا في ترجمات بتقول انه كان ممكن يزول خالص، والمفروض ان ده ما حصلش ولا حصل بغض النظر بقى، او انه كان ممكن ينقص بس لكن ما يزولش خالص. فبالتالي ادي عندك مجموعة كبيرة من ترجمات البروتستانت مع ترجمات ارثوذكس، لا يفنى لا يزول. طبعة روجر واتس دي غالب ظني انها بروتستانتية، الكاثوليك وكاثوليك بيقولوا لألا ينقص. طيب خلي بالك هنا اليسوعية كاثوليكية، والعربية الترجمة بين السطور المفروض لو هو واخد الترجمة اللي بين السطور دي ترجمة كاثوليكية، لو هو واخد الترجمة اللي على الهامش دي الترجمة العربية المشتركة. المفترض ان هو واخد الترجمة اللي بين السطور، فده بالتالي معناه ان في كاثوليك اتفقوا مع الارثوذكس والبروتستانت على معنى الزوال الكامل للايمان مش مجرد النقصان. فهنا قال لك لا تفقد ايمانك. ترجمة السورياني عربي بين السطور برضو ترجمة كاثوليكية، لا تخسر ايمانك يعني بالكامل. الانجيل الشريف وترجمة الحياة والكاثوليك برضو فيها معنى ان ايمانك ده كان هيروح في داهية، لكن انا طلبت ان ده ما يحصلش. يبقى بالتالي احنا ما عندناش غير الترجمة تعتبر كاثوليكية رسمية بتقول لألا ينقص. ترجمة الآباء اليسوعيين طائفة كاثوليكية معترف بيها. وحابب أقول نقطة يمكن أنا أدركتها مؤخرا، إن الآباء اليسوعيين دول عاملين زي منظمة تحت راية الكاثوليك، يعني هم كاثوليك مفيش كلام، لكن زي ما تقول كده هم ليهم نظامهم، ليهم منظمتهم، ليهم كده يعني ما يميزهم. انا مش عايز اشبههم، بس هي كأنهم يعني جماعة مسيحية لكن هم كاثوليك بشكل رسمي. فيبقى بالتالي في خلاف ما بين كاثوليك على ترجمة النص، وده امر برضو عجيب بالنسبة لي. يعني الكاثوليك هيتهموا البروتستانت بتحريف النص، ان كأن النص لا ده انت بتدعي ان ايمان بطرس كان هيزول بالكامل وده امر مستبشع وده ما حصلش، ده بس ايمانه كان هينقص، رغم ان ترجمة كاثوليكية ايدت باقي الترجمات. والواضح هنا ان الغالبية العظمى من الترجمات ايدت المعنى ده، خسران الايمان بالكامل في مقابل مجرد النقص. نفتح مع بعض العهد الجديد يوناني عربي بين السطور، والمفروض عايزين نرجع للبحث مرة تانية علشان نتذكر شاهد النص لوقا 22:32. ادي هنا النص اهو، لوقا 22:32. لكن انا دعوت لك كي لا يختفي إيمانك. والكلمة اليونانية هنا أكليبي، مي أكليبي. نفتح مع بعض كده الإيسورد ونشوف لوقا 22:32. ده مفروض النص من ترجمة الفان دايك، ولكني طلبته من أجلك لكي لا يفنى إيمانك وأنت متى رجعت ثبت إخوتك. عايزين نشوف نص يوناني. ده نص يوناني بيبين إن في خلاف حول الكلمة دي، يسوع بينفي ايه علشان انا طلبت انه ما يحصلش ايه. هنا دي رموز بتبين لك ان في اختلاف. بي وايه دي معناها ايه؟ بيزنطيان نص بيزنطي، وايه الكسندريان نص سكندري، وتي واس التكستس ريسبتس وسكريفنر يعني النص المستلم. هنا بيقول اكليبي وهنا بيقول اكليبي. هل ده بيفرق في المعنى ولا لا؟ انا مش عارف، هنشوف مع بعض. بس في الاول هنا في عندك بايبل وانفورميشن علشان تشوف الرموز دي معناها ايه. هنا كاتب لك تي معناها التكستس ريسبتس بتاع ستيفانوس، وبعدين الاس معناها التكستس ريسبتس بتاع سكريفنر نص مستلم، وده متاخر ووحش ومبني على النص بتاع ايرازموس، وحكينا الكلام ده في مدخل الى دراسه الكتاب المقدس. بي يعني البيزنطاين ماجوريتي تكست، النص البيزنطي نص الاغلبيه، والاي معناها الالكسندريان تكست. الكسندريان تكست النص السكندري. يبقى بالتالي هنا عندك ان النص البيزنطي اللي هو اغلب المخطوطات المتاخره، وكمان النص السكندري يعني اغلب المخطوطات القديمه، متفقين على حاجه، والنص المستلم بيزود حرف واحد.
يبقى احنا محتاجين نشوف نص يوناني مبني على السكندري ونص يوناني تكستس ريسبتس. لو انت مش عاجبك كل التفاصيل دي، الكلام ده بقى هيحب طالب العلم اللي كان بيقول لي انا عايز بقى حاجات دقيقة وعميقة ومش للمبتدئين. نفتح الاول نص يوناني فيها النص السكندري. ادي النص اليوناني بتاع ويست كوتن هورت، ومعروف ان ده نص يوناني مبني على النص السكندري السينائية والفاتيكانية. في رموز كده، الرموز اللي جنب كل كلمة ده رقم سترونج علشان خاطر يجيب لك ايه الكلمة دي معناها ايه في القاموس، وبعدين دي الاعراب، الحالة الاعرابية للكلمة. فهنا عندك الكلمة بتاعتنا دي اكلي بي، لو دوسنا على ده او جبناه يعني هي جاية من اصل اكلي بو كذا وكذا تو اومت، that is by implication cease die fail، يروح في داهية، مش مجرد النقص. طيب الرموز بتاعت الحالة الإعرابية دي حتى عليا أنا، وأنا المفروض يعني بعرف أقرأ والناس شايفيني جامد في اليوناني، الموضوع ده بالنسبة لي صعب وقعدت كتير. هنا هو فعل verb second aorist active subjunctive third singular كذا. طيب لو ما فهمش حاجة مش مهم، هو صعب. المهم ان ده ايه النص اللي مبني على السكندري. لو جينا نشوف نص بيزنطي او نص مستلم، ده نص مستلم 32 اهو اكليبي، وكاتب لك هي من نفس الكلمة تقريبا، بس هنا في VPAS 3S وهنا V2AAS 3S، في فرق في الحالة الإعرابية. انا غالب ظني وانا مش متاكد، والموضوع ده ممكن يحتاج عمق اكتر للتحليل اللغوي للفرق في مش في الحاله الاعرابيه، في صيغه وزمن الفعل. الخلاصه اللي انا فاهمها دلوقتي ومن خلال رقم سترونج ان الكلمتين ليهم نفس رقم سترونج 1587، ده في النص السكندري، وهنا النص المستلم 1587 هي نفس الكلمه اليونانيه. فالكلمه اليونانيه دي معناها ايه؟ المحو والازاله بالكامل. يبقى بالتالي حكمي انا انه بحسب أقدم المخطوطات النص السكندري وبحسب أغلب المخطوطات النص البيزنطي، الترجمة الصحيحة بالفعل هي الترجمة اللي فيها معنى الزوال، المحو، الفقدان، مش مجرد النقص. كويس. يبقى بالتالي هنا بيقول لك توضيح المشكلة، الكلمة المختلف عليها هي قوله لا يفنى، والسبب هو التقليل من إيمان بطرس وعدم ثبوته واستمراره إنه هيزول بالكامل. يرجع تاني بقى ولا ما يرجعش مش مشكلة. يقول الكاثوليك أن مترجمي الفان دايك تعمدوا تحريف كلمة لئلا ينقص إيمانك التي قالها يسوع. الظاهر عندنا إن لا، البروتستانت كده هم اللي معهم حق، ويمكن الكاثوليك هم اللي حرفوا في الترجمة علشان يبقى بدل يفنى ينقص. هنا كاتب ملاحظات على الترجمات، هنا هو كاتب ملاحظات على الترجمات. نلاحظ أن الترجمات البروتستانتية قبل الفان دايك تترجم الكلمة مثل الترجمات الكاثوليكية، وبداية من الفان دايك وما بعدها تم ترجمة النص بما يوافق رأي البروتستانت ويخالف الكاثوليك. ترجمات الأرثوذكسية تتبع البروتستانت في الغالب في هذه النقطة، لأنهم هم أيضا يعارضون رئاسة بطرس. بعد ما قرينا كلامه خلينا نبص مرة تانية على الترجمات. احنا دلوقتي ما عندناش غير الترجمات دي هي اللي بتقول لألا ينقص. كويس. هل دي ترجمات قبل الفان دايك ولا لا؟ المفروض 1700 1833، ورغم ان طبعة ريتشارد واتس دي انا اظنها اصلا بروتستانتية. الكاثوليك 1897، ده غالبا بعد ترجمة الفان دايك. خلينا نراجع مرة تانية تاريخ اصدار ترجمة الفان دايك. هنا بيقول ايه؟ حتى أتم الترجمة عام 1864، ومنذ ظهور ترجمة الإنجيل بالعربية عام 1866 أصبحت النسخة التي طبعت حينئذ. يبقى ترجمة الفان دايك 1866. كويس قوي. في عندنا 1897 يبقى دي بعدها، 1700 دي أكيد قبلها، و1800 دي قبلها، 1866 الفان دايك. يبقى ده قبله وده اكيد قبله، لكن ده بعده. فهنا الامر مش دقيق قوي. لكن انا بالنسبة لي اهم قضية
هي ان طب ما انت عندك الترجمة اليسوعية بتقول لا تفقد ايمانك، وهي ترجمة كاثوليكية. وبعدين في الاخر الفيصل بالنسبة لي ان واضح ان الكلمة اليونانية معناها كده، وهو ده اللي خلى الغالبية العظمى من الترجمات. يعني القضية مش ان لا ده كل الترجمات اللي قبلها كانت بتقول وبعدين ترجمة الفان دايك طلعت فأثرت عليها وخلت كل اللي بعدها تبقى زيها. أنا مش شايف ده. أبسط مثال هنا يعني مع المراجعة، ترجمة ابن العسال دي قديمة جدا طبعا قبل ترجمة الفان دايك، ومع ذلك بتقول لا يفنى اللي هي زي الفان دايك. طيب الترجمة البوليسية أيضا ترجمة كاثوليكية وبتتفق مع الفان دايك، زي ما اليسوعية بتتفق مع الفان دايك في المعنى. انا ظني ان ممكن يعني هما ما عجبهمش ترجمة الفان دايك اللي بتقول لا يفنى او لا يزول، لان في عندك الترجمة الكاثوليكية القديمة اللي هي بعد ترجمة الفان دايك خلفت المعنى اللي في الفان دايك. لكن في النهاية العبرة بالنص اليوناني، واضح ان النص اليوناني بيقول المعاني دي لا يفنى، لا يزول، لا تفقد، لا تخسر، لا يفشل، لا يخيب، لا ينهار، الحاجات اللي فيها معنى الزوال الكامل ده. أقوال بعض علماء الكاثوليك في هذا النص وبيان تحريف البروتستانت. يقول القس أثناسيوس سبع الليل في كلام طويل ننقله كاملا لأهميته إن أصحاب الدين الجديد البروتستانت يعني قد سمعوا الكاثوليك يقولون أنه من المقرر أن رأس الكنيسة أي القديس بطرس وخلفائه هم معصومون عن الغلط في مواد الإيمان. وإثبات هذه الحقيقة يوجد في الكتاب المقدس في جملة محلات من العهد الجديد، منها قول السيد المسيح لبطرس في لوقا 22:31-32 اللي هو النص يعني. فعلى ذلك يقول الكاثوليك أنه لابد أن إيمان بطرس يبقى دائما زاهيا زاهرا طاهرا نقيا لا يشوبه فساد ولا غلط، لأن السيد المسيح صلى لأجلي حتى لا ينقص إيمانه. شوف هو هنا مش بيستدل على رياسة بطرس، دي نقطة مهمة. هو كده كده رأس الكنيسة، هو بيقول إن رأس الكنيسة، لكن ماله بقى؟ هم معصومون عن الغلط في مواد الإيمان. هو ده محل الشاهد، هو بيستشهد على ده من خلال النص. إيه بقى استشهاده من النص؟ فعلى ذلك يقول الكاثوليك أنه لابد أن إيمان بطرس يبقى دائما زاهيا زاهرا طاهرا نقيا لا يشوبه فساد ولا غلط، لأن السيد المسيح صلى لأجله حتى لا ينقص إيمانه. فما بالك إنه يزول؟ هو عاوز يقول لك إن هو ده الإيمان اللي مفيش أجمد منه، بدليل بقى إن المسيح قال له أنت بقى هترجع وتثبت إخوتك. فيبقى بالتالي لما نيجي نتعلم من الإيمان والعقيدة نرجع لمين يا ولاد؟ فهي ممكن تمشي ان احنا نستشف منها رئاسة بطرس في الايمان، لان المسيح دعاله ان ايمانه حتى لا ينقص وهو اللي هيرجع يثبت اخوته. هنا بيقولك ايه بقى؟ فماذا عمل البروتستانت ليتخلصوا من هذا البرهان؟ انهم غيروا في الطبعة الجديدة لفظة لئلا ينقص ايمانك بلفظة اخرى وهي لئلا يفنى ايمانك. ربما انه على اول وهلة لا يظهر لك ايها القارئ العزيز الفرق الموجود بين هاتين اللفظتين، غير انه يوجد بينهما فرق عظيم وبون شاسع. شوف اللغة. فإن البروتستانت بعد هذا التغيير الذي قد أجروه بخبث يأتوا المسيحيين ويقولون لهم أما ضعف براهين الكاثوليك التي بها يحاولون أن يثبتوا عصمة القديس بطرس وخلفائه عن الغلط في مواد الإيمان أنهم يستندون على نص لوقا الذي فيه السيد المسيح أنه صلى لأجل بطرس، والحال أن السيد المسيح صلى لأجله حتى لا يفنى إيمانه، أي لأجل عدم ملاشاته وعدم اضمحلاله، والحال أنه يمكن أن لا يفنى إيمان بطرس ويكون مع ذلك تعليمه فاسدا. فهذا ما يقوله البروتستانت، والتحريف الذي قد أجروه يساعدهم على ذلك، وهذا هو السبب الذي حملهم على تحريف هذه الآية. البروتستانت غيروا هذا بنوع القصد وليس سهوا، حيث أن لفظة يفنى هي مستجدة ولا وجود لها في النسخ القديمة والترجمات العربية التي سبق لحد الآن حتى، ولا في الترجمة التي طبعها البروتستانت أنفسهم. أفهمت أنهم بهذا التغيير يقصدون؟ خلي بالك هنا بيقول ولا حتى في الترجمة التي طبعها البروتستانت أنفسهم. طبعا هو كلامه بالكلية مش صحيح هنا، زي ما قلت ولا حتى في الترجمة التي طبعها البروتستانت أنفسهم، ده غالبا يقصد طبعة روجر واتس اللي هي في الغالب حسب ظني ترجمة بروتستانتية. فيبقى حتى البروتستانت في وقت من الأوقات استخدموا عبارة لألا ينقص مش لألا يفنى.
اما بقى موضوع ترجمات عربية قديمة برضو فيها لألا ينقص، دي انا مش شايفها، لان زي ما قلت ابن العسال وغيره ترجمات عربية انا معرفش بقى لو هندور في مخطوطات قديمة زي مخطوطات الاناجيل 4 بتاعت سانت كاترين والكلام ده ما اعرفش الحقيقة. هنا المهم بيقول لك ولا في الترجمة التي طبعها البروتستانت انفسهم افهمت انهم بهذا التغيير يقصدون ابطال التعليم الكاثوليكي؟ احكم اذا واشهد على نواياهم الخبيثة وعلى رداءة الطرق التي يستخدمونها للبلوغ الى مقاصدهم. وحاطط لك هنا الصفحتين بتوع اثناسيوس السبع الليل. جايب اقتباس تاني يقول الاب يوسف فان هام اليسوعي في كلام شديد اللهجة: تحريف انجيلي بيروت نص لوقا البشير اصحاح 22 31 32 قد راينا هؤلاء الانجيليين. ده غالبا عنوان، يعني انا مش شفتش النص اهو هنا كاتب في تحريف انجيلي بيروت نص لوقا البشير كذا، فهم ده عنوان، انا هفضح تحريفهم يعني. بعدين بيقول رأينا هؤلاء الإنجيليين في سوريا ارتاعوا خوفا من هذه الآية الشريفة، ولما لم يجدوا لها طريقة يحولونها عن معناها ويفسرونها حسب أضاليلهم أخذوا أقرب الطرق وأسهلها، وهي أنهم بدلوها وحرفوها وجاءوا بلفظة ليس فقط لم ينصها ذلك البشير الطاهر، ده على أساس أن النص اليوناني يعني، لا بل ولم تخطر قط في باله، رغم ما علينا. الناس دي بتتكلم بثقة يعني تحسسك ان الناس دي جامدة تنين، يعني جامدة، بس عارف انت كلام الشباب ده. فهذه الآية هي من الأهميات في المسائل العقائدية، وفيها ما يتعلق بامتيازات بطرس صخرة الإيمان القويم. فافتتح الإنجيليون الجدد ومدوا يد التحريف إليها، فبدلوا في الآية المنزلة لفظة بلفظة أخرى غيرت المعنى كل التغيير ونسخته كل النسخ، ولم يسندوا تحريفهم على ظاهر الحجة. رغم ان انا شايف، ما زلت بقول ان شايف ان البروتستانت هم اللي معاهم الحجة في الموضوع ده. اما الانجيليون فقد حرفوا الآية وبدلوا لفظها في ترجمتهم الأخيرة فيها. بغض النظر ان موقفي النهائي تجاه هذا النص وتجاه هذا التحريف ان البروتستانت هم اللي معاهم حق، وإن حتى تم تأييدهم من خلال ترجمتين كاثوليكيتين تانيين زي الترجمة البوليسية وزي الترجمة اليسوعية، إلا إن في النهاية برضو هذا الخلاف بيبين عندي ملامح كثيرة في اللي هم بيسموه اللاهوت المقارن، الحوارات اللي ما بين الطوائف المسيحية المختلفة. بيبين لي أولا جهل شديد جدا جدا من الكاثوليك اللي بيدافعوا عن ترجمة كاثوليكية يمكن كانت هي الرسمية بالنسبة لهم وكانت هي النص المستلم بالنسبة لهم، بيدافعوا عنها من غير بحث حقيقي، رغم ان كلامهم قد يبدو مخالف لذلك. انه قاعد يقول لك ترجماته مش ترجماته بتاعه، وده كل ده بطيخ. لا، انت الغالبية العظمى بتأيد ترجمة البروتستانت وظاهر موقفي ان النص اليوناني بيأيد ترجمة البروتستانت، انت اللي موقفك ضعيف. ولكن مع ذلك بيتكلموا بمنتهى الشدة والحزم اللي يحسسك ان هم جايبين الديب من ديله وواقفين على حقائق الامور بمنتهى البصيرة. وفي نفس الوقت فكرة ان لا، انتوا حرفتوا وبدلتوا وغيرتوا، وهذا الاتهام بالاجرام الشديد من الكاثوليك للبروتستانت. على كل حال أنا سأكتفي بهذا القدر في هذا الفيديو. إن شاء الله في الفيديو الآخر ندخل على نص تاني، تحريف بروتستانتي للتقليل من شأن العذراء، ودي مشكلة مشهورة جدا خلافية بقى. هنشوف المرة دي إن الأرثوذكس والكاثوليك في ناحية والبروتستانت في ناحية، وإزاي بقى الأرثوذكس مع الكاثوليك هيبقوا يد واحدة ضد البروتستانت. لو حاز هذا الفيديو على إعجابك فلا تنسى أن تضغط على زر إعجابني، ولا تنسى أن تقوم مشاركة الفيديو مع أصدقائك المهتمين بنفس الموضوع. ولو كنت قادرا على دعم ورعاية محتوى القناة، لو أنت شايف أن هذا المحتوى يستحق الدعم والرعاية، فقم بزيارة صفحتنا على باتريون، ستجد الرابط أسفل الفيديو. وأنا شاكر جدا جدا بشدة شديدة كل الناس اللي بتدعمنا عن طريق موقع باتريون، واتمنى ان اي حد شايف ان هذا المحتوى يستحق الدعم والرعاية ما يترددش انه يدعمنا باقل ما يستطيع. جزاكم الله خيرا جميعا، الى ان نلتقي في فيديو اخر قريبا جدا باذن الله عز وجل. لا تنسوني من صالح دعائكم، لا تنسوا الاخ ابو عمار الاثري من صالح دعائكم، لا تنسوا اي حد شغال في مجال الدعوة من صالح دعائكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.